جبت لكم مكان بكربلاء يقدم الوجبات الغربية والإيطالية، وأهم أكلة هي الكومبير الشهير. الكومبير هي واحدة من الوجبات اللي الدول الغربية مشهورة بها، لكن بالآونة الأخيرة الأتراك قاموا يبدعون بها وصار كومبير تركي المعروف عنه. طبعا الوجبات اللي قدموها كلش طيبة، وواحدة من الوجبات اللي جربتها هي الفوتوشيني، والستيك مالتهم لحم حبل ظهر عراقي، طعمها كلش طيب. الشيف اللي يشتغل هاي السوالف هو كلش مبدع ويمتلك الخبرة الكافية اللي حتى يسوي هاي الوجبات الإيطالية المعروفة. يستخدمون أحسن وأجود المواد الأولية الموجودة بالسوق حتى يطلع الطعم الطيب على أصوله، وهم حيل مبدعين بالسلطات. Italiano. السندويشات هم موجودة عندهم. عن الروكا سلطة على الطريقة الكلاسيك الإيطالية بال dressing. روكا سلطة اللي تطلع بالصوص الخاص والمكسرات مثل الجوز والجبن الخاص مالتهم، طعمه حيل رهيب. هذا واحد من المشاريع اللي صدق يستحق الدعم، لان راجع الاثنين شباب مبدعين كلش وجايبين شيف مبدع يطلع هاي الوجبات الطيبة. مطعم الاتس فينتج طعمه حيل طيب ومطعم يستحق التجربة، نظافة وترتيب.